بونجور بنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بلي على خير. اليوم رجعت لكم فيديو جديده، فيديو فيها برشا بش ومنهم التيني منها التوني اللي لبست هذايا بيان سور مانيش نيسيرمون باش نلبسها مع بعضها خاطر ياسر قرابط مي بون هاكا سنيك بيك باش نبداو بيه الفيديو هذايا. هاكا توني بروفيسيونيل، توني كيرفي تعرفوني انا والكيرفي. ما غير نطول عليكم، يلا نبداو الفيديو. دونك نحط لكم لي زانفورماسيون الكل من اللوطه بيان سور في البار دانفو، والطريقه كيفاش تشريو كانكم انتريسي لي زون كونتاكت انترناسيونال درا شنو تلقاوهم الكل في البار دانفو، واللي ليان للحوايج هذوما الكل. ونحط لكم زاده في ليكران لهنا تشوفوا كل ارتيكل من انا سيت جاي باش تمشيو ديريكتومون للسيت الفلاني وتلقاو الارتيكل تكليكيو عليه وتمشيو ديريكتومون تشريوه كانكم انتريسي. دونك اول ارتيكل باش نحكي عليه هي الشميز هذيا، شميز في البلون هكايا توت سامبل جادور ستيل هذايا. انا هو ديجا خارج لموضه على الاخر، اما يعبر على شخصيتي على الاخر. سامحوني كان نغزر هكايا خاطر عندي تلفزه بحكم انه الضوء جهرني على الاخر، دونك نحاول باش اني نرى شويه من شنو قاعده نحكي. دونك الشميز هذايا تجيب الكول هكايا كول غون مزيان وفيها الروبون نوار، مالوغوزمون بمول صغير هو الروبون هذايا فيه شويه خيوط خارجين، اما تنجم تقصهم بالمقص ماهمش كتقطيعه ولا حاجه. اما تعرفوني انا نحب بينها الارتيكل نحكي لكم عليه من الف الى زد، الف الى زد، الف الى ي دونك يجي بليدين كيما هكايا بارفي للخدمه، مزيان كاليتي مزيانه فلويد هكا. انسويت من نفس الستيل زاده عندي الجوب هذايا. باهي نحب نقول لكم اللي الجوب هذايا بالحق تحفه فنيه، تلمون يابسه، تلمون تشرب، تلمون مزيانه، قميش يابس واقف. تجيب رده كيما هكايا اما رده مخيطه، يعني ما فماش بارتي عريانه ولا حاجه ولا انت باش تسكر بفلسه وفيها هذايا تسكرها. وهذيك علاش قلت لك ما تجيش مع هذه خاطر يولي ياسر قرابت. دونك تسكرها انت كيما هكايا، تعملها فازه هكا. نتصورها انا مع شميس تكون سنتري على الاخر، والا مع مريول هكا يكون سنتري على الاخر، تجي تايقط بالكدا اغزروا لها براتيكمون صرتي لهنا واغزروا لها هي وين توصل تقتل اغزروا اكتول تحفه. الطول ما تحكيش اكتول الميدي الكلاس المزيان اللي ضخم. مشكله صغيره ما فقتش بها مع الجمال نتاع السكيرت هذايا هي الفونت. فيها فونت ابسط ما يقال عليها انها فونت فاضحه فريمون بروفيسيونيل. جوب كيما هكايا سورتو تبدا ملولبه هكايا ومقلبه تحس روحك ذا بوس. اما بصراحه بفونت كيما هكايا ماكش ذا بوس دونك انا بيرسونيلمون ما نلبسش فونت توصل انت كان تلبس good for you. دونك هذوما الاثنين يجي من رومواي. وشنو لبست معاهم بحكم اللي القرابط مازلنا في السبيريت نتاع القرابط، لبست معاهم الصبات هذايا فيه القاع هذاك الروج كيما لو بوتان وفيه قربيته هذايا اغزرها كيوت. دونك هذه الاوتفيت الاولانيه. نتعداو للاوتفيت اللي من بعد. انسويت عندي الماريول كيوت على الاخر هذايا شيخه بيه انا نفس ستيل اللي ناخذ فيه ديرنييرمون. مي بون هذاك هو ستيل اللي يعبر عليا اكثر ويعجبني هكا الغاز والفشيفش هذوما باسيت. دونك يدفي على الاخر كاليتي ما عندي ما نقول فيها، مزيان حنين ما يدقش. وفيه هذوما بيان سور اللي سورتو كان انت كتافك صغار يويتيوك على الاخر، والا كان انت عندك الهبس كيفي انا يويتيوك على الاخر خاطر يعطيوك انها يوازنوا بين البارتي الفوقانيه والبارتي الوطنيه كبر كتافك هكا. دونك مانيش نلبسو مع جوب هذايا، يعني جوست نلبس قالش من العماره فيترينا دونك نلبس باش نوريكم لي زارتيكل ما نقعدش ننسقها خاطر ماهوش لوك بوك ابخي تو. دونك خديت من نفس ستيل تظهر لي الجوب هذايا اللي هي فريمون يعني طولها ما نحسوش مناسب ياسر للمورفولوجي نتاعي، يجي لا تفهموا ميدي لا ماكسي هكاكا بلي بوطون من الاول للاخر كيما هكايا، ويجي تاي اوت. بيتيتر لو كان تلبس عليه شميز كيما كنت لابستها هذيك البيضه اما تكون محزوقه بالكدا بيتيتر يعطي منظر احلى. مي بون في لي بوش، مادام في لي بوش انا ساتيسفيت. انسويت عندي الشميز هذايا كو جادور بالحق عجبتني على الاخر. مي مالوغوزمون انا كنت خابلها كابوت، ما هي ماهيش كابوت. انا في السيت نسخه عليه باش تكون ثيك خشينه يعني نتاع الشتاء، اما هي شميز قماش نتاع شميز اخشن شويه بريتر كيما القماش نتاع الميليتير هكاك نفس الكاليتي نتاع القماش. وفيها البارتي هذايا تمنيت لو كان انها جات ضيقه شويه اكثر من هكايا تعمل لي هكا تاي. اما البارتي هذا جادور بالحق عجبتني على الاخر. بداخل كان تلبس تحتها مريول في الغاز من الداخل وتحلها ويبدا مريول في الغاز يبدا خشين بالكدا، والا في البلو هكا ولا في الجون
ولا بنعرفش انا في الموف ولا نعرفش كل هذايا كل مارون شويه وكل نتصورها تجي مزيانه على الاخر، محليها كاليتي باهيه، ما فيها حتى شيء خايب، ما فيها حتى غلطه اباغ انها شوميز، يعني ما تنجمش تخرج بها في البرد من غير ما تبدا لابسه برشا حاجات تحتها. قولوا لي كان عجبتكم في الكومنتير، اما انا بصراحه حسيتها ياسر كيوت. ماريول كيوت اخر زاده هو الماريول هذايا فيه الفازات هذوما رافلز وهذوما الثربالات والفاير وفازات حاسينه في النوار والغوز والبلو مارين، سو كيوت. تحس روحك هكا لاتين، عرفتوا الوحدين يتشدوا في اليدين هكا، حسيتهم كيما ذوك هذوكم حسيتو دي كونتراكتي هكا مع الجينز كيما لبستهم هكا، والا في البلو ولا في البلو مارين ولا اللي هو هذا هو بالتالي سامبل على الاخر. ماهوش كاليتي اللي تدفي برشا، اما حنين على الاخر، ما يدقش بالكل. سو كيوت، اي لاف ات اي لاف ات. ماريول اخر سوبر كيوت هو الماريول هذايا، وريتلكم في الانستغرام وشختوا عليه وعلى الكولور نتاعو، سورتو وقتها انا نتفكر عامله روج اليفر كل غوز موف مارون شويه، عرفتوا اللي طون هذوكم لا كولور. الوغ لا كولور هذوما من لي كولور اللي كي تلبسهم تحس روحك كلاس، تحس روحك اونيك، دونك طولو محتشم. هذايا هو من تيلي لوس ما يفصلش، والكول نتاعو ياسر محليه، سورتو كي تلبس الكابوت نتاعك تبدا الدنيا بارده وتخرجوا هو على الكابوت تعملوا هكا يبدا محليه. جادور يدفي، محليه سورتو المريول هذوما في الشتاء مع ليغينغز، العز بالحق العز سوبر سكسي، على خاطر مش لازم تعري روحك باش تبان سكسي، تنجم تكون لابسه حوايجك الكل وانتي جورجيوس وسكسي وكل شيء. دونك التوب اللي من بعد اللي هبله بيها على الاخر وصورت بيه مره فيديو يظهر لي، صورت فيديو يظهر لي كالنيودز هذوكم كيكم انتريسيت نحط لكم اللين لوطا اللي هو الماريول هذايا باللي روبون جادور ونوثا. دونك فيه الفازات هذوما، فيه الفونت وفيها كالهاي لو ما نعرفش شنيا هذيك لا كولور هكا كل اورانج هكا محروق على مارون، يقتل كي تلقى روج ليفر فرد لون كيما هكايا فريمون يطلع تحفه. جادور كاليتي حنين ورومانسي ويجيب كادويت هذا هو. انسويت ماريول ياسر كيوت هو الماريول هذايا اللي صورت بيه الفيديو الاخرانيه نتاعي انا ومهجه اختي اكدي فيه تحدي ما قيس ولا مسين ولا شنو، يجي فيه كل قربيده كيما هكايا وفيه هذوما. تنحاول نقرب لكم شويه الكاميرا باش تشوفوا اكثر لي في اللي عاملوا الماريول هذايا. يجي كروب توب قصير على الاخر، باي ذا واي كيكم انتريسي بالجينز نتاعي الجين هذوما تاي اوت على الاخر، اغزر له وين يوصل شيتو من فاشن نوفا. دونك هذايا كروب توب اغزر له قصير بالكدا، راهو كاليتي محليها تروا كار، يجي يفتق للربيع، والا كان تعيش في بلاصه كيفي انا هكا بارده في الصيف ولا في الخريف يجي مزيان على الاخر، محليه كاليتي محليها كالقميش اللي يتجبد. خذيت زاده شابو كيما هكايا، عرفتو ما كان تاع البحاره يعجبوني على الاخر انا شابو هكايا، قلت انا تدفي للشتاء و ميم طون تكون ستايل، سورتو لكن انت عندك كابوت يبدا هكا ستيل ميليتير شويه وتلبس عليه الشابو كيما هكا تطلع تفتق. هذيا مصنوعه 60% من الصوف و40% بوليستير، مي مالوغوزمون ما جاتش قد راسي. بون هي بصراحه سكسي، عرفتوها كاغنية كريستينا أغيليرا كاندي مان هكاكا، حسيت روحي هكاكا انا توا، مي بون راسي كبير على الشابو هذايا واسفيه حتى كان نحي كل شيء بعذره حبش ندخل راسي. انسويت خديت الماريول هذايا صوف، اغزروا محلى طولو سورتو من تالي، سورتو للبنات اللي محتشمات البنات المحتشمات اللي تحير يبدا عندها برشا مريول باغ اكزومبل مزيانين من هنا ولا يعجبها الديزاين من هنا وتقول لك باش تلبس عليه انا ذا، اشري مريول يكون لوس ما يفصلش بلوتو كيما هكايا، و ان ميم طون يكون طويل من قدام ومن تالي باش تنجم تلبس الحاجات اللي فيهم ديكوراسيون من هنا وفازات، وكيما كان المريول هذاك نتاع الروبون كل بون الالوان ما تمشيش مع بعضها، مي خذ الوان تمشي مع بعضها، وخذ الوان سورتو نوتر غري نوار بلون بيج، هكا الالوان هذوك يمشيو مع كل شيء. عجبني على الاخر، اغزروا قداش ما وصلت، وهو وان سايز راهو كاليتي تفتق على الاخر. لبسته وانا تحتك المريولي اللي مازلت كي وريتهولكم هذاك باللي باغل، راح نشوفوا كان خارج هذايا كيفاش يولي. So cute this is cute. لو كان تعرف تقدها بالكدا بيان سور ماكش كيفي انا تجي زين الحاجه تفزدها، مي بون this is so cute. فهمتوني شنو نحب نقول؟ من الاخر لازمك مريول كيما هكايا. انسويت عندي مريول احمر، انا اكثر لون نكرهه هو الاحمر،
وكان تتفكروا كالحيط وقت اللي كان لهنا حيط احمر على الاخر، وكل ما ندخل البيت هكا نحسوا سوفاج هكا نتنافس على الاخر. اوغوزمون حيطه مي الاحمر ماهوش من الالوان المفضله عندي، مي مالوغوزمون ساعات ما فهمتش علاش نشريه، سواء في روج ليفر ولا في مريول. هذايا مريول احمر بالليبير كيما هكايا. اليد ماهيش قد اليد، فما يد طويله ويد قصيره، منعرفش كان تلاحظوا. والكتف فما كتف طالع وكتف طايح كيما هكايا. الحقيقه بتاع ربي كان انت تحب تلبس هكايا تعري شويه كتفك، اما مش تعري كتفك هنا توصل لهنا، خاطر مش الناس الكل اللي هنا يحسوا بروحهم اليس. انا اولهم مشيني نلبس حاجه كيما هكايا وكل ما نهز يديا تطلع ولا تهبط. دونك نتصور اللي توش كيما هكايا تكون كلاس، سورتو اللي الكتف ديما مزيان وديما محليه. هو الحقيقه بتاع ربي سكسي، سورتو لسان فالونتان مع روج ليفر هكا في الروج. اما انا الحقيقه بتاع ربي باش نعديه لاختي خاطر انا ما نحبش الروج. كي جا في لون اخر راني خليته، مي بون اللون هذايا it has to go. باغ كونطخ الاحمر كي يبدا مع الغاز ولا الغاز كي يبدا مع اي لون اخر، حتى كان اللون هذاك انا نكرهه، اكيد اكيد باش يعجبني باش ناخذه. دونك المريل هذايا فيه يو بي يو يظهر لي فوالا يو بي يو. دونك فيه لي فلور هذوما كيوت والله كيوت على الاخر، سورتو كان تعمل غوجه لي روج. بون الكول نتاعو فيه تقطيعات ما نعرفش كي نشوفوا ولا ليه، واليدين كيف كيف كانوا ماكلهم من الفار هكا مزيانين سو كيوت، يدفي يدفي حنين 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 كوم با بوسيبل. هذايا السيت اللي خديت منه تنحط لكم اسمه من اللوطه. السيت هذايا فريمون مانيش ديسو من حتى حاجه بعثوها لي، على خاطر فريمون يلعبوا على الكاليتي. صوروه البول هذايا مع حاجه تكون فاتحه شويه من اللوطه، خاطر تصور الغاز هذايا ما تلبسش عليه حاجه في النوع هكا تحسها كده كسيره ولا كيفاش، البس عليه جين فاتح هكا محليه. جادور جادور على الاخر. والا جوب في الغوج، واو جوب في الغوج ما تكونش طويله برشا، تكون قصيره هكايا ستيل ميكرو، تكون هكا محزوقه شويه. تحفه تحفه تحفه. انسويت عندي المريول هذايا اللي لونه محليه محليه لونه يا الهي. اما الفوم والله لا فهمتها، يحب يكون كل باتو ما هو ماهوش كل باتو، يحب يكون مريول عادي. ما كي نطلع هذايا البارتي هذه تكبس عليا على الاخر. ما فهمتش المريول هذايا ايش يحب يكون. عرفتو كمريول قال الشريخه نتاع عندي ما نقول لك من داخل من داخل من برا من برا، يحب هو يكون برشا حاجات فامينين وكل. لكن لهنا انا متقلقه ما نجوش حتى نهز يديا الفوق، وكي نهز يديا ثم يطلعوا، وكي نهبطهم يعاودوا يتيحوا برشا. هذايا هو من ديلي واو this is super sexy. مي بون مريول هو كيوت على الاخر. اما لو كان يوضح لي نفسه، لو كان يعرفني بنفسه اكثر. اما التو مانيش فهمته، بديت لو كان يهبط هكايا اللي هي حاجه ما نلبسهاش جمله، مي فدتني. دونك مانيش ما نشوفش روحي انا باش نلبسه. ما هو سامبيش اللي هو كاليتي باهيه ولون محليه. اما كان تعرفوا كيفاش تلبس الموديل هذايا برا يقولوا لي، خاطر رجعت حتى للمكان وشفت التصويره في المكان كيفاش لبسته كيما انا لبسته. بتدخل مورفولوجي مش هي، اما نفس الكتاف نفس اليدين نفس الصح، مش انا نفس البدن بتاع المكان اما كمان يعني. اما هيومن بين مانيش سبيس اخرى. انسويت خديت الشميز هذايا انسبيري من نفس الستيل نتاع الشميز البيضه ديك اللي وريتها لكم، قلت لكم عجبتني وعلى الاخر. انا كمان ديتها في التاي اس على خاطر انا من فوق راني ظريفه. يبا بعثوا لي في التاي ال اوزروا لها امان كيفاش اوزروا موسعها. علاش هكا علاش مالغري لي هي ماهيش خايبه. انا ما نلبسش ستيل بوزي من النوع اللي حتى تشوفوني هكا يعني نعمل لكم دي اول وفاشن ونترى شنو ونحب هكا في التصاور تاع الانستغرام نكون محليني. اما في كل يوم تلقاني لبسه سبيدري جين ومريول سامبل ومرتاحه على الاخر، خاطر هذاك الستيل نحب نبوجي اليس. هذايا في الكيبيك كهورا، في تونس نحب نتأنق، خاطر كيبيك هنا مش بلاصه نتاع تأنق من الاخر يعني. anyways دونك قلت انا ناخذ شميز في الستيل هذايا مش نلبسها وحدها، اما باش نلبسها على الجون نتاع المرايه ولا كالعاريه الجري هذيك اللي وريته لكم، والا مريول اي مريول يبدا خشين هكايا ويجي هكايا صوف يعني، ونخرج انا اليدين هكايا ونخرج الكول ونخرج هذايا تبدا مزيانه. اما امانك ما فهمتش كيفاش باش نعمل انا، حتى مهجم يجيهاش هذايا بيتخ كي نبعثها لما ولا نخليها لما كي تجي نصورها تويتيها على الاخر كاليتي تفتق على الاخر لي بوان هذوما تحفه. هو الموديل تحفه. اما علاش هكايا. انسويت خديت الشميز هذايا باش تفهموا لي انا مانيش لاباسه ياسر في لي الشميز. سكرتها مرتين، اما في المرتين طلعت واحده اطول من واحده. هي انها كامله مش هي معوجه، انا هي اللي معوجه. دونك نفس الكونسيبت نتاع الشميز الاخرى واللي الشميز اللي توا خارجين لنا موضه. دونك كي تلقاهم اشتريوه الموديل هذايا خاطرو ياسر ياسر ان. دونك خلينا نحاول ندخلها هكا باش ما تظهروش ياسر اللي هي اضرب. بون الكاليتي كاليتي بوليستير هكا السينتيتيك اللي لازمها الحديد اللي لازمك تسيس عليها كي تحددها.
كل. اما اعجبني لي موتيف هما طيور عصافر في الغوج وفي البيج وفي البلو مارين. ماهيش حاجه عمري انا اللي كنت نتصور روحي مش اني ناخذ عصافر وزيد في الروج وزيد شميز. اما قلت ديما نحب الكرتوش هذيك اللي تبدا طالعه من تحت المراول نتاعي. دونك فيها الروبون هذايا وهو بيدو عاملينه في اليدين، محليها ملبوسه محليها. تمنيت لو كان جات اضيق شويه. دونك نعطي هذايا 7/10. شميز كيما هكايا يجي معاها سكوش مزيان حلو عفسوس كيما هكايا. اصلا محليها اللوك سورتو انا لابسه مستعده، انا لابسه صبات في البيج. او so cute so قالت شي الاخرى so extra بالحق. I like it سورتو لو كان انتي هكا تلبس سوتيان غورج ومن غير ما تكونوا فولغير. تحل شويه هكايا يبدا شويه صدر هكا تطلع مزيانه على الاخر. تخلي هذوما محلولين سا كيما هكايا طالون بونطالون يكون تاي اوت اما مش في النوار، في البيج بتيتخ والا في البلو مارين كيما الالوان هذوما موجودين، ولا في الغوج. تصوروا في الغوج يجي مزيان زاده. وكهو قد شعرك بالكدا مكياجك بالكدا تطلع لوك تفتق. دونك ساك هذايا يفتق مزيان على الاخر. جاوني زوز عطيت واحد المهجه وواحد خليته لي انا باش نعمل فيديو خاطر انا اخترته مرتين تلمو عجبني اخترته مرتين ونسيت انا اخترته مرتين. مي ساك مزيان على الاخر. اغزروا فيه الفازه هذيا تكتب فيها اسمك ورقه هكايا تكتب فيها اسمك كان ضاعلك ولا حاجه. لي فينيسيون الكلهم يفتقوا. هذايا هو من داخل هكايا بيان سور يجي معاه البوندولير نتاعو وعنده دو كومبارتيمون كيما هكايا. انسويت عندي الروبه هذيا اللي هي في حد ذاتها كارثه متحركه. اغزروا لها قداش تلصق في اللحم. اغزروا لها فريمون الكاليتي نتاع القماش كاتاستروفيك. انا ناخذ في التاي ال وهذايا ماهيش تاي ال هذايا دوبل اكسيل ولا حاجه كيما هكايا. والغريب في الامر اللي الفون نتاعها عندها فون زاده الفون نتاعها اكس اس. حسيت كي انا لبستها دخلت لي لهنا ما عادش نجم نخرج ايديا تلمو يعني الفون صغير وهي تلصق. عملت بها تصويره في الانستغرام. الحقيقه ماهيش روبه مزيانه. انا حبيت على الروبه ذيك نتاع زغا اللي فريمون غاليه وقت نتفكر $99 وقت اللي حبيت عليها في ستيل هذا نحط لكم التصويره. اما هذايا جات لا علاقه لا بالتصويره لا بالروبه نتاع زغا خاطر في بالي الكوتي هذايا كوتي ترانسبارون شويه ماهيش ترانسبارونت. الروبه كبيره واسعه على الاخر من فوق مهنتله كاليتي بهيش تحفونه حتى تعرف كاليتي سينتيتيك. الحقيقه اغزر كيفاش اغزر شد اصلا الفورمه ما فهمتش يعني كيفاش يخموا باش انهم يعملوا روبه كيما هكايا. هذايا اكبر فلوب جاني يمكن في حياتي مع الجوب هذايا باش نوريهولكم. وقت اللي جاني قلت وات واز اي ثينكينغ ساعه الجوب ميكرو وكي تلبسها تحس روحك دجاجه. هو ديجا كله بريش. كيفاش وصلت كمان ديت حاجه كيما هكايا ووسع عليا الجوب اغزر ما كبرها. كيفاش كمان ديت حاجه وات واز اي ثينكينغ علاش ليه حبيت نلبسو الجوب هذايا. شنو كنت نخمم. هذايا فلوب عالمي الحقيقه نتاع ربي. والمريول هذايا اللي مانيش نلبسو ماهوش فلوب بالكل اما مريول روز سامبل كوم با بوسيبل. وقت اللي جاني قلت ملكه كيفاش تاخذ مريول كيما سامبل على الاخر. عرفت كليم فيت سامبليسيتي من غادي ما فيه حتى شيء سبيسيال. ما يعيطش انوثه كان لونه الغاز ماهوش تلمون يعني كالمريول باش نبدا فرحانه بيه يدق شويه الحقيقه ما فهمتش كيفاش خديته. دونك هذوما لي 3 فلوب. نعرف الفيديو طويلت عليكم برشا مي بون هنا عاملين جو. علاش تتفرجوا فيها وانتم مزروبين هنا قاعدين عاملين جو حسيت. دونك المريول من بعد هو المريول في البلون هذايا. نعرف ان البلون يهب الكاميرا ما يبانش مي بون فيه رافلز كي تشوفوا هكايا. اغزروا الخساره ما يبانش خاطر حتى لو كان نقص الضوء على الاخر ماهوش باش يبان مي بون هاني حاولت. كاليتي محليه على الاخر. المريول هذايا من زافور كيما قلت لكم تلقاو الاسامي نتاع لي سيت كلهم اللوطه. وخديت زاده الجوب هذايا فريمون بارابور لو جوب الاخر اللي وريته لكم هذايا بيرفكت. الطول المناسب طول ميدي اللي عجبني اكا اللي يغطي الركبه اكا الطول اللي تبدا اليز على الاخر وانتي لبسته ما يلمعش برشا يبان لي هو كوير بالحق وقت اللي هو مش كوير. اغزر له تاي اوت يعني كان عندك خاب توب ولا حاجه. والكوب نتاعو جاي كل هكايا كان عندك ليونش هكايا. هذايا ما يظهرلكش ليونش نتاعك كان انت بيان سور تحب تخبيهم. كان انت ما تحبش تخبيهم لايك مي لايك روكيت البس اللي تحب. مي بون هذايا هي جوب جادور نعطيها 500/10 على خاطرها تستاهل فريمون تستاهل. وانا باش نلبسهم مع لي بوتين هذوما امانكم اغزروا ما شابهم لايك لوك ات ذات ميتاليك فيلغيري كي الشامباني كي المارون. ما نعرفش حسيت كيفاش نفسره لكم اللون هذايا مي
يقتل. دونك هذوما هما لي بوتين سو كيوت. نعرف اللي بتدخل يبانوا لكم موسرين شويه من هنا، اما انا خاطر بحكم انها ساقية التنفاخ بصفه مهوله، بحكم الهيستوريك بتاعي مع الشلطات، مي يساعدني على الاخر جد. لا كولور تفتق، ستيل كله يفتق. كان انت ما تحبش حاجه واسعه برشا من هنا، تنجم فاسيلمون تحشي فيها السروال هكايا. ياسر مرتاحين، ياسر كيوت، كاليتي تفتق، سو ان ميتاليك سوا يفتقوا جادور. نتعداو توا لي بيجاما. اول بيجاما اخترته هو البيجاما هذايا اللي الحقيقه مانيش فان ياسر بالموديل، على خاطر ياسر يفصل. اون بلوس هو هكا فيه هكا الكوتي يبهرج ياسر دو فاسون يظهرك لي انت اكبر بياسر من حجمك الطبيعي. دونك سي با كونتر انك تكون اكبر من حجمك الطبيعي، اما مش بالطريقه هذيا. الحقيقه مانيش فان برشا بالموديل. فيدخل مريول اهون، اما السروال نو. حتى تبدا في الدار يجيكم عبد ولا حاجه ما تنجمش تلقى راحتك وانتي لابسه بيجاما كيما هكايا، على خاطر فريمون مانيش فان. ولو انها الكاليتي تحفونه راهو. اون بليس انا اخترته في الاكسيل على اساس انه باش يكون واسع، خاطر انا نحب البيجاما نتاعي في الدار يكونوا واسعين. اما هذايا مرش روحي لبسته في حتى بلاصه نو. البيجاما اللي من بعد خديته من بنجود، يجي فيه كيما دونتيل هكايا في اليدين ودونتيل في الكول، وفيه هذايا الحقيقه نتاع ربي هو يدفي على الاخر. خديته انا في التاي اكسيل. الخياطه ماهيش روعه، اغدروا الساقين فما كالدونتيل هذيكا، وفما البارتي هذيا ما فهمتيش بها هكايا طالعه. الحقيقه حسيت روحي عروسه في السابع، حسيت روحي نفس في 40، ما حسيتش روحي كيوت هكايا وفمنن، ما حسيتش روحي انا جبله. انا حقيقه حتى كي نفست ولا كي عرست ما لبستش لي بيجاما كيما هكايا. مي بون بيجاما مرتاح نتاع دار، ما يدفي على الاخر فريمون، كالكاليتي كالفازي على الاخر زاده. مي بيجاما عادي، ما I'm not so excited about it. دو بيجاما اخرين زاده من نفس لا مارك. هو البيجاما يجي السروال كيما هكايا، نفس ستيل نتاع البيجاما هذايا. السروال كيما هكايا، هكا القماش الفازي على الاخر، والمريول نتاعو فيه العصافر. مالوغوزمون الكول ماهوش مزيان، الكول يجي مشلفح كيما هكايا. اي سورتو السروال كي تلبسو تحس اللي البارتي القداميه كاينها هي البارتي التلانيه. دونك انت تبدل وتلبس الشكل الاخر، تحس اللي نفس المشكل البارتي القداميه اونتيغي هي البارتي التلانيه. دونك ماهمش قاصين كوب ماشيه مع الفورم تاع المراه. فهمت كيفاش كوب اللي قاصينها؟ ما حبيتش ياسر الحقيقه البيجاما هذايا. والثاني باش نوريهولكم زاده من فوق مريولو يجي كيما هكايا سو كيوت. هو خاطر هذوما لي فلور الفينتج الكل خارجين للموضه. قلت انا علاش ليه مزيان. اما المشكله في السروال، بون حتى لو كان هما تشاينيز يعني ما عندهمش ياسر دريير، اما كمان يقراو حساب اللي مفماش كان تشاينيز ويمن في العالم هذايا، فما ويمن اخرين يحبوا يلبسوا يعني. مي بون كاليتي سخونه، يدفي يسخن بالكدا. اما ما تحسش روحك اليز، على خاطر عندك كعبوره تبدا من قدام هكايا وتحس روحك سنتخي على الاخر. بالتالي مانيش فان برشا. البيجاما الاخراني يجي من زفول. حسيت روحي الحقيقه عروسه في الهانيمون من با يعني في السابع. كاليتي باهيه كالساتان شويه. المشكله هي بيدها اللي من قدام عندك تحس اللي فما كعبوره من هنا، وماذا بيك لو كان تقلب السروال وكي تقلبوا سيم بروبلم. دونك فما مشكله كبيره في السراول، والا فما مشكله كبيره في بدني انا. either way مانيش انا فان ياسر بالكوب. اما الكاليتي مزيانه، نتصور روحي نلبسه على خاطر اخترته انا في الاكسيل. بلوز او موان مرتاح، كاليتي باهيه كيوت على الاخر. اما المشكله تقعد في السراول. دونك هذا اخر ارتيكل باش نختم به الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، ان شاء الله 2018 يكون احلى عام عليكم. ان شاء الله تكون زاد الفيديو هذا عجبتكم. على بروشين، سلامه.